أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل حتى مطلع الفجر. بسم صلى الله عليه رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. एक मैं ही नहीं हूँ
اور کل پھر سے ہمیں اس نے خود پاک